أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آية نمبر 160 يا أيها الناس كلوا مما يا أيها الناس كلوا مما في الأرض كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنه لكم عدو مبين يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين